عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ندوة الجمعة. أنا أقول بعض ملاحظات. الملاحظة الأولى بسبب ظروف صحية، فمن حوالي عدة أسابيع بدأنا نسجل حلقات مقدما في اسألوا أحمد صبحي منصور، وفي ندوة الجمعة، وفي لحظات قرآنية، وفي نوادر أو خفايا التاريخ الدرامي. هذه الحلقة لندوة الجمعة مفروض ان هي هتبقى يوم 7 يناير، ونحن اليوم يوم 8 اظن نوفمبر. نحن نسجل مقدما، مراعاة للظروف، لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. الملاحظة الثانية ان احنا كنا قلنا قبل ذلك ان ندوة الجمعة بدأناها بتدبر قرآني، وبعد كده بدأ فيها تطور جديد، اللي هو ندخل في دراسات علمية. فهي ندوة الجمعة وليست خطبة الجمعة. التدبر القرآني هو في لحظات قرآنية. هنا بقى بحث وأبحاث في التراث. هذه الحلقة وما بعدها ستكون عرضا لكتاب أثر التصوف في الانحلال الخلقي في مصر المملوكي. هذا الكتاب هو جزء من رسالة الدكتوراه التي قدمتها من 45 سنة، سنة 1977. كانت رسالة ضخمة من حوالي 1500 صفحة، تتناول أثر التصوف السيء والمدمر في الحياة الدينية، في العقائد وفي العبادات، وفي الفساد الخلقي أو الانحلال الخلقي، وبعدين في السياسة وفي الاقتصاد وفي المجتمع وفي الثقافة وفي العمارة إلى آخره، وفي الأوقاف إلى آخره. ولما قدمتها طبعا بات معركة كبيرة بيني وبين الشيوخ في الأزهر، استمرت 3 سنوات إلى أن وفق على حل وسط، أن أنا أحذف ثلثي الرسالة ونوقش الثلث فقط، ونوقش في أكتوبر 1980، وأجيزت بمرتبة الشرف الأولى. الأجزاء المحذوفة وهي أكثر الرسالة، بعضها صدر كتاب اسمه العقائد الدينية في العصر المملوكي، صدر من وزارة الثقافة. الجزء الخاص بالعبادات لم يصدر. الجزء الخاص بالانحلال الخلقي لم يصدر. لكن هو طبعا أنا نشرت كل هذا في موسوعة التصوف في موقعنا أهل القرآن. لكن من المهم جدا أن احنا نعرض لكم في حلقات ممتدة عن أثر التصوف في الانحلال الخلقي. أنا قضيت يمكن 20 سنة في نقد الدين السني، ونرجع هنا بقى نلقي لمحة بقى عما كتبناه قديما قبل الدخول في السنة، في ما كتبناه قديما في موضوع التصوف. ومهم بقى نخش في الانحلال الخلقي الذي زرعه التصوف في العصر المملوكي، وخصوصا في مصر. الكتاب اللي هو أثر التصوف في الانحلال الخلقي بيتكون من عدة فصول. الفصل الأول جذور الانحلال الخلقي الجسدي وتشريعه في عقيدة التصوف وتاريخ الصوفية. الفصل الثاني عن مفردات الانحلال الخلقي الجسدي عند الصوفية، من الزنا والشذوذ والحشيش. الفصل الرابع انعكاسات الانحلال الخلقي الجسدي في المجتمع المملوكي ومجتمع القاهرة إلى آخره. وبعدين بعد كده في القيم الاجتماعية الهابطة، زي أكل أموال الناس بالباطل، المساوئ الاجتماعية من القذارة والبذاءة إلى آخره. وبعد كده المصادر والمراجع. احنا هنخش بقى في أول حلقة، اللي هو مبدئيا أثر التصوف في الانحلال الخلقي له جانبان. الجانب الأول أنه جعل الانحلال لغة العصر،
وأنه قام بتحويل الانحلال إلى شريعة دينية وفضيلة خلقية وأحيانا واجب. يعني إذا كان عصرنا يستغرب هذا ويستفضعه، فإن هذا كان شيئا عاديا وكان ممارسة يعني روتينيا، يعني كان يمارس روتينيا في العصر المملوكي. ونحن نستعيد هذا، يعني نستعيد هذا لنتعظ ونعتبر. أول حاجة بقى ندخل فيها النهاردة اللي هو الفصل الأول، جذور الانحلال الخلقي في عقيدة التصوف، وبعد كده هنكمل بقى في تشريعه وفي نشره. هو نبدأ الأول بالتعرف على عقائد التصوف. العقيدة الأساسية للتصوف هي وحدة الوجود. يعني إيه؟ طبعا أستغفر الله العظيم من الكلام اللي أنا يعني بذكر عنهم، يعني اللي هم عندهم يرون أن الفارق بين الله والبشر أو الكون كالفارق بين البحر وأمواجه. يعني أو حتى نظرية الفيض، يعني المخلوقات دي جاءت فيض من الله، يعني جزء من الله. يعني ما فيش فارق حقيقي بين الله بين ما خلق. يعني ابن عربي، وهو أكتر واحد عبر عن هذا في كتابه فصوص الحكم، وإحنا بنعتمد عليه هنا. وابن عربي توفي قبيل العصر المملوكي، بيقول في الكتاب بتاعه فصول الحكم: إن شئت قلت هو الحق يعني الله، وإن شئت قلت هو الخلق، وإن شئت قلت لا حق ولا خلق، وإن شئت قلت بالتحيير أو بالتخيير في ذلك. وبيسمي ربنا الإنسان الكبير. ده عقيدة وحدة الوجود. بيتفرع منها عقائد اللي هي تحتها مباشرة، اللي هي عقيدة وحدة الفاعل. يعني وحدة الفاعل، يعني أنا حين طلب أن ربنا هو، يعني هو جوايا، استغفر الله العظيم، فأي شيء أنا بعمله مش أنا اللي بعمله، ده ربنا اللي بعمله. بالتالي لما أقع في معصية أو بتاع، يبقى مش أنا اللي بعصي إلى آخره. العقيدة الثالثة اللي هي الحلول والاتحاد، وده وثيقة الصلة بموضوع وحدة الوجود والانحلال الخلقي، لأنهم طالما يعتبرون أن الله يعني هو ممثل في الرجل والمرأة، فحين الالتقاء الجنسي بيتحقق الاتحاد بين استغفر الله العظيم بالله جل وعلا. بعد كده هم لهم عقيدة اسمها الحقيقة المحمدية، اللي هي تأليه النبي محمد، وهم يشاركون في هذا السنة والشيعة. والحاجة الأساسية في العقيدة المحمدية أو الحقيقة المحمدية اللي هي الاعتقاد في شفاعة النبي، وديت موجودة سيئة عامة في الأديان الثلاثة، ولكن صلتها بالانحلال إن هي طبعا بتشجع الانحلال. يعني اعمل انت عايزه، زي ما الحديث يقول لك: وإن زنى وإن سرق رغم أنف أبي ذر بيخش الجنة. يعني فالموضوع ده كان مهم جدا في تشريع وفي نشر الانحلال الخلقي. دي فكرة عامة عن يعني جذور الانحلال الخلقي في العقيدة الصوفية أو في العقائد الصوفية. نخش بقى في بعض التفصيلات، ونعتذر مقدما إذا كان طبعا الألفاظ بتبقى فيها يعني صعبة، لأن احنا بنتحدث بقى عن مصطلحات الصوفية، هم لهم مصطلحات خاصة. وبنقول دايما ان انت لما تخش في التصوف لازم تفهم مصطلحاته، ده اللي انا عملته في سنة الدكتوراه. ولما تخش في السنة لازم تفهم مصطلحات السنة، ولما تخش في التشيع لازم تفهم مصطلحات التشيع. فهنا نقول برضو ان عقيدة وحدة الوجود ترى ان الكون جزء من الله، وان البشر بالذات هم ابرز مظهر يتجلى فيه الله، استغفر الله العظيم. وفي هذا يقول ابن عربي اللي بيسموه الشيخ الأكبر والكبريت الأحمر، بيقول لما شاء الحق سبحانه من حيث أسماء الحسنى أن يرى أعيانها، يعني يرى الأعيان بتاعت أسماء الحسنى، قلت وإن شئت قلت أن يرى عينه في كون جامع يحصل الأمر كله يكون له كالمرآة، فخلق آدم وكان آدم هو مرآته. يعني إذن آدم هو بيمثل صفات ربنا. وبعدين يقول لك: فظهر من جميع ما فيها الصورة الإلهية من الأسماء في هذه النشأة الإنسانية، فأوجد في هذا المختصر الشريف الذي هو الإنسان الكامل جميع الأسماء الإلهية. يعني إن آدم هو امتداد لله، استغفر الله العظيم. وبعدين تحدث بعد ذلك عن خلق حواء،
فبعد آدم فيرى أن حواء هي أيضا جزء من الله. ثم يقول ثم اشتق له شخصا على صورته، على صورة ربنا استغفر الله العظيم، سماه امرأته فظهرت بصورته، بصورة الله استغفر الله العظيم، فحن إليها حنين الشيء إلى نفسه، وحنت إليه حنين الشيء إلى وطنه. ده طبعا في الفصوص، احنا كنا بنقلب الفصوص كل الكلام ده. يبقى يترتب على كده بقى ما يراه بقى ابن عربي في العلاقة الجنسية، فيراها اتحادا بالله جل وعلا استغفر الله العظيم، وان هم لما تحدث العلاقة بيعودان الى نفس النشأة الالهية قبل ما يخلق، يعني قبل خلقهما. يقول لك ان الصوفي الحق هو الذي يعايش هذا الاحساس اثناء اللقاء الجنسي. واما غير الصوفي مش بياخد باله، هو يبص ان قدامه واحده ست، او الست تبص قدامها واحد راجل، ويمارسوا الجنس على اساس ان هم بشر. لكن طبعا في نظره ان الناس دي ما بتفهمش. الفاهم اللي بيفهم الحقيقي الصوفي العارف، ومع من اوصاف الصوفي الولي انه عارف، يعني هو اللي عارف يعني. فالصوفي العارف لما بيرى ان هو لما بيمارس الجنس يمارسه استغفر الله العظيم مع الله، وان المرأة لما بنفس الحكاية. بيقول ايه؟ ولما حب الرجل المرأة صلب الوصلة، فلم يكن في صورة النشأة العنصرية أعظم وصلة من النكاح، ولهذا تعم الشهوة الأجزاء كلها، ولهذا أمر بالاغتسال منه، فعمت الطهارة كما عم الفناء. الفناء عندهم من تعبيراتهم يعني أن يفني الإنسان في الله، يعني يخش في ربنا استغفر الله العظيم. فيقول فإن الحق، بيقصد الله استغفر الله العظيم، يقصد الله غيور على عبده أن يعتقد أنه يلتز بغيره. يعني إذا فكر أنه بيلتز بالمرأة، لا ده ما ينفعش، فطهره بالغسل. بيقول بعد كده عن أنواع الشهود الإلهي. كلمة الشهود من تعبيرات الصوفية عن أنه يشهد ربنا في المخلوقات. يعني لما يبص لواحد يقول لك يعني ده ربنا، ده معنى كلمة الشهود يعني. وهو طبعا بيقول بقى عن الشهود في وقت الجماع الجنسي على انه اتحاد الهي بين الرجل والمرأة لحظة الشهوة الجنسية. يقول فإذا شاهد الرجل الحق في المرأة كان شهوده في غير منفعل، وإذا شاهده من نفسه من حيث ظهور مرأته عنه كان شاهده في فاعل. طبعا دي تعبيرات صوفية يعني. أهم شيء ان هو في نظره ان الاله بتاعهم يعني استغفر الله العظيم يتجلى اكثر في المرأة عند الجماع لانها محل الشهوة. يقول فشهوده للحق استغفر الله العظيم، بيقصد ربنا استغفر الله العظيم، فشهوده في الحق في المرأة اتم واكمل من لا اذ لم يشاهد الحق مجردا على المادة الى اخره. فشهود في الاخر بعد كلام كتير، فشهود الحق في النساء اعظم الشهود. يعني ابن عربي يرى أنه لا يمكن أن تشاهد الله إلا في إلا في الحالة الجنسية، ويفسر الجماعة الجنسية على هذا الأساس. فيقول وأعظم الوصلة النكاح، هو نظير التوجه الإرادي على كذا، فيرى صورته يعني صورة الله استغفر الله العظيم، بل نفسه، وبن فسواه وعدل فيه ونفخ فيه من روحه الذي هو نفسه، فظاهره خلق وباطنه حق. يعني الظاهر بتاعه مخلوق لكن هو في الحقيقة هو ربنا. طبعا حكاية نفخ فيه من روحه، الروح هو جبريل. والبخاري نقل بقى من التوراة المحرفة ان الله خلق آدم على صورته، اللي جاءت في سفر التكوين. وابن عربي طبعا بيهيس بالموضوع ده ويقول لك بقى ربنا خلق الانسان على صورته من روح ربنا. وطبعا ينسون ان كلمه الروح في القران الكريم هي جبريل عليه السلام، يعني فاذا ونفخت فيه من روحي يعني من جبريل. واحنا تكلمنا في الموضوع ده كتير. وبعدين يعني ينتهي ابن عربي الى اعتبار الانسان الهيا ظاهره خلق أي مخلوق وباطنه حق عن الله تعالى. وبعدين الجماع هو رجوع بهما إلى النشأة الإلهية الأولى. ومن يفهم الجماعة الجنسية على هذا الأساس فقد عرف الحق، وعرف أنه لا يلتز بالمرأة وإنما يلتز بالإله الذي هو في داخل المرأة استغفر الله العظيم. يقول ابن عربي في ذلك فمن أحب النساء على هذا الحد فهو حب إلهي، ومن أحبهن على جهة الشهوات الطبيعية خاصة كان صورة بلا روح إلى آخره.
وكلام كتير بقى. لكن بيقول لك كما قال بعضهم: صح عند الناس إني عاشق، غير أن لم يعرف عشقي لمن. الناس بتقول إن أنا عاشق بس مش عارفين أنا بعشق مين. طبعا مفهوم الكلام ويقول لك: إذا أحب الالتزاز فأحب المحل الذي يكون فيه المرأة، ولكن غاب عنه روح المسألة، فلو علمها لعلم بمن استلذ، وكان كاملا، يعني كان إنسان كامل. طبعا من السهل بعد هذا الانحراف الهائل في العقيدة أن ينحرف السلوك، وأن يباح الزنا، طالما أن الجماع الجنسي هو وسيلة عندهم للوصول إلى الله، وهو ده بقى المبتغى الأعظم عندهم. ابن عربي هنتعرض للكلام ده بعدين، هو لا يفرق في الجماع الجنسي بين الزوجة وبين أي واحدة، أهم شيء لقاء جنسي. شكرا أحباتي، ونلتقي في الحلقة القادمة.